قالت المديرة العامة لصندوق النقد الدولي كريستين لاغارد في اجتماع مجموعة العشرين في شانغهاي إن الاقتصادات في العالم تحتاج إلى تسريع الإصلاحات الهيكلية على نطاق واسع، مضيفة أن الصين تواجه جدول أعمال دقيق من الإصلاحات الهيكلية. علينا أن ندرك فوائد متوقعة من الإصلاح الهيكلي في أسرع وقت ممكن، لذلك ندعو إلى إصلاحات هيكلية الواسعة والجريئة والسريعة، ونطلب من دول مجموعة 20 تسريع تنفيذ إصلاحات هيكلية التي تعهدت بها. نحن لا نطلب تجديد، نتحدث فقط عن الالتزامات التي تم وعد بها، ينبغي تنفيذها بجراءة على نطاق واسع.